صحة فطوركم، اهلا بكم في قناة خوكم البنينه، قناة الكميات الصغيرة والاولى على اليوتيوب. واللي ما عجبلوش الحال ما عندي ما ندير به وما عندي ما ندير له، هذه هي الحقيقة. مخترع الكيلة الصغيرة. صلوا على النبي. بسم الله. نديروا هذه الكيكة الرائعة تاع أحمد زلمي، ولا كيكة هذه اللي دارت حالة على مواقع التواصل الاجتماعي. بسم الله. في هذا ال moule 14 على 14 درت des madeleines تاع البيع تاع برا industriel، قسمتهم على زوج، درت 4 حبات ولا 5، سويتهم وراح نشربهم. نضغط شوية هكذا، نشربهم gobelet ناقص اصبع تاع حليب دافي مع ملعقة قهوة تاع مسحوق الشوكولا. هذا واش كان عندي ماتينا، ça fait longtemps qu'il est dans le placard، مازال il n'est pas périmé. درت ملعقة نخلط ونشرب به، ولا شوكولاتة الطلي ولا كاكاو مع سكر كيما تحبوا. في هذا الاناء اذا درت زوج gobelet كريمة سائله تاع الحلوى، la chantilly هذيك en crème liquide، ودرت gobelet تاع هذاك الجبن الطازج تاع السومه، gobelet تاع جبن ابيض طري من نوعية جيده، مع gobelet تاع هذا le yaourt grec nature sucré. مقادير نعطيها لكم بالغرام في صندوق الوصف. درت ملعقة معمره اكل تاع بودره الشونتيي ولا 2 ملاعق اكل تاع سكر ناعم. هو اصلا يتندار بالماسكاربون، انا عوضته بال fromage blanc مع fromage frais تاع السومام احسن. هذاك الماسكاربون اصلا c'est pas le vrai اللي يتباع في الاسواق، donc je préfère هذا خير واقتصادي. درتو كطبقه، شوفوا، نحطو جانبا في هذا البواطه. c'est la recette، c'est pas moi qui l'ai inventée. هذاك خالي احمد، هذاك زلمي، je sais pas de quel pays، الله يبارك، ودارت حاله وبنينه وماشي حلوه. bon، كل واحد يدير طريقته. على كل حال y a beaucoup de gens qui l'ont revisitée، بصح نفضل الاصلي، sauf que انا استعملت حوايج شوية ماشي حلوين بزاف. هنا اذا درت le riz soufflé هذا اللي يتباع في الاسواق، 3 gobelet 30 غرام، 2 ملاعق من الشوكولا هذيك السوداء 70% كاكاو ماشي حلوة نوعية جيده، وخلطته في البواطه مع ملعقة معمره تاع كاكاو. نحط هذيك البواطه تاع ال riz soufflé او هذيك الشوكولا جانبا. بقية الشوكولا سخنت في كاسرونه 60 غرام ولا 70 غرام تاع 60 ولا 70 كيف كيف تاع كريمة سائله، ولا gobelet معمر تاع قهوه، نسخنو وندير هذيك الشوكولا، je fais une ganache، ندفيها شوية ونديرو كطبقه من الفوق. وهذاك le riz soufflé اللي راح يعطي قرمشه، c'est des céréales pour enfants، مع ملعقة تاع كاكاو مع 2 ملاعق تاع هذه الشوكولا الرائعه. درت story هذه تاع بيفا رائعة 70% كاكاو، درتو كطبقة نسويه، ندير هذاك le riz soufflé من الفوق. la dernière fois j'ai utilisé من الفوق، درت في ال moule صغير 12 على 12، دوك نوريه لكم من بعد. درتو في الوسط، درت له un coulis de fraises، جا بنين رائع. بصح هاد الخطرة درت لكم الاصلي، ودوقاهم ils sont en train de revisiter، y a des gens qui le refont à leur manière، بصح نفضل صراحة، هذا هو رأيي، الأصلي هكذا خير. il est bon، il est pas sucré، خفيف، والله غير جربوه. Je vous suggère vraiment de l'essayer. J'ai remplacé le mascarpone هذاك فقط ب la crème، بال fromage blanc مليح مع ال fromage frais تاع السومام فقط. درت 35 غرام تاع الجبن، en tout 70 غرام تاع الجبن، والمقادير ناكدو نعاود نحط لكم في صندوق الوصف. بردتو برك ربع ساعة، حطيتو في فريجيدير برد. La dernière fois je l'ai fait dans ce petit moule. هذا درتو سييتو pour la première fois ليا، وفي الوسط در le coulis de fraises تاع الدار، درتو بالفراوله، السكر مع عصير ليمون هاوليك مع مبشور الليمون، درتو في الوسط. بصح هاد الخطرة جبته لكم l'original في moule 14 هذا على 14 صغير. والله الا عندكم دراري في الدار ils vont l'adorer، même vous les adultes vous allez aimer هذه التحلية الرائعه. تحياتي لهذا السيد، كل الاحترام والتقدير، هذا احمد الزلمي ولا على بالي واسمه، على بالي هو اللي اخترعها. انا جبت ال gobelet، حتى واحد ما بدر اسمي. خذاو الفكرة على اليوتيوب عموها، بصح عمرهم ما قالوا الكيله الصغيرة تاع البنينه. المهم احترم كل احتراماتي والتقدير لهذا السيد اللي دار هذه التحلية الاكثر من رائعه. درتها شوية avec des ingrédients pas trop sucrés، مش حلوين بزاف المقادير. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. الى اللقاء.